واخيرا المخسور، واخيرا المخسور. عويشه كتبين النتيجة ديال الحمل. واخيرا عويشه ما حاملاش. مبروك عليك لالا انك ما حاملاش، مبروك عليك. Attention attention بشوية عليك، راه يقدر mise à jour، يقدر بنادم يتقلب، يقدر بنادم تشوفيه فيه العيب، تقدر من هنا. خليك بشوية عليك، بشوية عليك عويشه، بشوية عليك. انا الصراحة والله ما نكذب عليكم، انا لست ضد هاد السيدة هادي. السيدة مجوجه على سنة الله ورسوله، الله يسهل لها. انا الوحيد ربما الوحيد في اليوتيوبر اللي كينتقدوا قناة المخسور. انا الوحيد اللي ضد، لست ضد اي مرأة كاع، لا عائشة ولا اي مرأة. انا ضد افعال المخسور، ضد بعض الحوايج كيديرهم المخسور، ولكن كون ضد عائشة انا بصراحة كنقول لها الله يرزقك البنين ورزقك ان شاء الله الذرية الصالحة ان شاء الله بحول الله. والحمد لله مادام انك نويتي المعقول ودخلتي البيت الزوجية ودايره الحلال، الله يرزقك حلال في حلال. انا هذا هو داكشي اللي كان، مازال ما شفت عليها حتى شي حاجة، ما عندي عليها حتى شي ماضي، ما كنعرفها ما كتعرفني. اليوم دارت فيديو كتبين فيه النتيجة ديال الحمل ديالها. انا ما نقول لها لا شنطه ولا مو شنطه ولا مقفه ولا درتي ولا حكا جيتي لصقتي فيه ولا جيتي انت اللي جاية راسك ماشي هو اللي جابك، ولا ما كبرش باك، ولا ما عطاكش الدهاز، ولا ما طران. هذاك الشيء كتبقى ما بين الزوجين، ما بين التفاهم ديال الزوجين. هما الا كانوا راضيين على داك الشيء اللي داروا الله يسهل عليهم بيناتهم. انا داك الشيء لا دخل لي فيه، ما عليا الا نقول لهاد الناس مبروك الا كان الحمل. وكاين الناس اللي غيقولوا لا عويشه المخسور عنده ماضي، حضي معاه، طماع، كيدير، مستغلك، ردي بالك، ما تولديش دابا، عندك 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 عندك. وفعلا الانسان خاصو يدير الحذر، من نكونوا واقعيين اخواني اخواتي، الانسان خاصو يدير دائما الحذر، دائما الحذر. حيت شحال من زوجين زربوا في الاولاد، يعني زربوا طق العام الاول ولا الشهر الاول، طق طق طق، تحليله، حامله، طق، ولدوا الولد، داز العام، مع تزاد الولد، مع كثروا المشاكل، مع بانوا العيوب، مع ترونت القضية، وصلوا للمحاكم، طلاق، النفقة، الروينه، التكرفيس. شكون اللي كيضيع؟ ما كتضيعش، ما كيضيعش الزوج. الزوج عنده مشكل واحد، هو المشكل المادي. الا كان عنده متوفر ليه راه غيمشي يخلص النفقة ديال الدري ويبقى ينفق عليه، ويمشي يقدر يمشي يبني الحياة ديالو، يبني حياة اخرى ويدير اسره اخرى. كما دار دابا المخسور، راه تفرق مع سميرة وبنا مشى تزوج، دار حياة اخرى. شكون الضحية؟ الضحية هي المراة كيما وقع دابا لسميره. ها هي سميرة تبارك الله عندها 4 الاطفال ولا ما عاد 5، والله ما حسبتهمش، انا ما كنحسبش. اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. عندها اطفال. يعني الضحية هي المراة اللي كتشد الحضانة ومسكينه كتولي تهز الدقة ديال الوليدات، القراية، الصهير، تمشي مع الدراري المدرسة في الصباح، الحفاظه، المسؤولية ديالو مسؤولية كبيرة وثم كبيرة ثم كبيرة ثم كبيرة. هادشي كنقولوا ولو يكونوا الماديات خلاص، الا كان الماديات ما كاينينش من هاد الناحية، يعني كنقولوا انه المراة عويشه ما تزربيش. انا مع هاد الناس، ما تزربيش يا عويشه، خليك شوية واحد العام حتى تشوفي، وإلا قدر الله داكشي ما نعرف. المهم انا كنقول لكم لست بضد عائشة، الله يسهل عليها، الله يكون معاها، ولكن جيت في هذا الفيديو هذا. وديروا لنا اللايكات الاخوان، ديروا لنا اللايكات، الله يجازيكم بخير، راه كتنساو اللايكات وما كتشجعوش هذه القناة المتواضعة. انا ضد افعال المخسور والاب اللي كيكون غير مسؤول واللي ما عندوش الكبده على وليداتو. اخ يا لطيف، اخي بحاجة هو الاب يكون عنده الفلوس وعنده بخير وعلى خير، ولكن يكون غير مسؤول من جهة وليداتو. ماشي مسؤول مادي، ومسؤول معنى نفسي ومعنوي. شنو هو الاب؟ الاب هو اللي خاصو يوقف مع وليداتو، يمشي معاهم المدرسة، يطلع عليه، يمشي عند المدير، يسول شنو خاصك بنتي، شنو خاصك ولدي، شنو كتحس. خلي مو à part، مو واخا يكون عندها الملاير، واخا يكون عند مو، عند الام الطليقه عفوا، يكون عندها الملاير، ولكن تجي عند ولدك، تمشي عنده تشوفو شنو خاصك ولدي، شنو خاصك بنتي، باش كتحسي مريضه، شنو خاصك، شنو قالك الطبيب، شنو قالك الاستاذ، شنو خاصك النقص عندك في الدار، شنو كان. يعني كتكون واحد المسؤولية ديال الاب. ولكن ملي كنشوفوش هاد الشيء راه الوليدات كيتاثروا، الوليدات كيولي كيشوفوا ان الام هي اللي واقفة معاهم، هي اللي كتقري، هي اللي كتبكي معاهم، هي اللي كتسهر معاهم ملي كيكونوا مرض، هي اللي كتوجع معاهم. يعني من هذا المنبر انا كنرفع التحية، كنرفع التحية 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 للاخت ديالنا سميرة، وكنقول لها مبروك، مبروك النجاح لوليداتك، مبروك النجاح لوليداتك، ما شاء الله عليك، كتقاومي وكتكافحي، انت مثال المرأة المغربية، انت مرأة ونص، امرأة ونص. وانا فرحان معاك، وجيت جيت جيت فرحان، وراني دخلت للقناة ديالك وطلبوا منك السماح، وخلينا لك تعليق تماك، تعليق زوين. مهم تبارك الله على الاخت سميرة بصراحة. نتمنى لك مستقبل زاهر، نتمنى لك مستقبل زاهر انت وليداتك، ونشوفوا الوليدات ديالك ان شاء الله في اعلى المناصب ان شاء الله بحول الله، حيت هما ولادنا، وهما ولادنا، هما اصلا ولادنا، حيت هما مغاربة ومعانا ووليداتنا، وتنشوفوا فيهم وتنفرحوا، ملي تنشوفوهم فرحانين تنفرحوا، وملي تنشوفوهم كاعيين كنكعاو معاهم، وملي كنشوفوك كنتي في واحد يعني عندك شي مشاكل او مضيوقع لك او عييتي، رانا حاسين بك، ماشي ما حاسين بك. وانا كنهضر يعني في بلاصة المتتبعين اللي كيقولوا لك التعاليق، راه كلهم معاك وواقفين معاك، والله يهدي المخسور، الله يهدي المخسور، الله يهدي المخسور على وليداتو، الله يهدي المخسور على وليداتو. وهو بالنسبة للزوجة ديالو عويشه، الله يسهل عليها بالبنين ويكون معها ان شاء الله بحول الله. وغنقول لكم مبروك لوليدات سميرة، ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.